صباح الخير عليكم وعلى سلامتكم، وتوحشتكم وتوحشت الهضرة معاكم. ان شاء الله راكم كامل بخير وصحاح ومهنيين ووليداتكم لاباس، وان شاء الله عاودت كما يقولوا وليت. على بالي غبت عليكم بزاف، الله غالب، ظروف، des fois الصحة، ورحت يعني العمرة، زرت بيت ربي سبحانه. كتر خيركم على يعني اللي عيطوا لي واللي سقساو واللي حمدوا لي، يعني يعطيكم الصحة، ان شاء الله ربي يوصلكم كامل ليها. voilà هذه هي الدنيا، هذه طيحه ونوضه، فيها المليح وفيها الدوني. انا جوزت فيها دو 3 شهور شوية هك شوية هك، والحمد لله ما عطا ربي. اليوم جبتكم بواحد الوصفة تاع هذا الحال تاع هذا الوقت، وهي الدواره. على بالي باللي الناس هذا الوقت يشروها بزاف parce que البرودة وتسخن. وهذا la recette كي نكون نخدم لكم فيها نحكي لكم عليها. هذه يعني recette هايلة، ويعني قلبت اليوتيوب كامل كامل، بالك ما تقولوليش كاين اللي دارتها، اول مرة تندار، يعني كما يقولوا inédite، واحد la recette inédite. voilà donc هذه شغل بكبوكه sauce blanche. شوفوا بسم الله، جوزوا تشوفوا الوصفة كيفاه نخدموها. عندكم الدواره تاع البقري ولا تاع الغلمي، على بالي كاين تاع الغلمي، يعني نشروها ونزلطوها. انا ما نزلطش الدواره، حنا يعني جوايهنا ما يزلطوهاش. غسلتها مليح مليح، درتها لداخل الخل ودرت عليها ماء سخون و voilà هذا ما كان. ومن بعد شديت هنا درتها في كوكوطه، على بالكم باللي الدواره تحب الكوكوطه باش طيب بالخف. راني نفرغ عليها ما دافي ورايحه نغليها، فهمتوا، حتى يدخلها الطياب قولوا واحد 80%، ياك. donc نتوما الا حبيتو ديروها مع واسمو مع هذوك المصارن ولا je sais pas، كاين بزاف لي انا نحبها صافية، انا نديرها وحدها. voilà ومن بعد هاوليكم يعني les ingrédients تاعها، ما فيهاش حاجة كبيرة، فيها البصل، فيها الحميصه والمعدنوس. voilà donc رايحة نقي هذاك البصل، نديرو en lamelles ولا كيما يقولوا خيوط خيوط، كاين تاع شكشوكه. عندنا واسمها هذيك دواره بصل وطوماطيش، بصح مرقه حمراء، هذه مرقه بيضة. وكما قلت لكم هذه عيطت لي واحد الاخت الله يحفظها والله يشافيها، دارت غير ما opération مرجلها، ان شاء الله نطلبوا لها كامل العافية ومرض الشفاء عليها ان شاء الله. هذه اخت من تيسمسيلت، هي اللي عيطت لي وهي اللي عطاتني ses propres recettes، عطاتني زوج وصفات، هذه تاع البكبوكه مرقه بيضة، وعطاتني حاجة اخرى المرة الجاية نديرها لكم. ويعني ان شاء الله راني قدرت نديرها كيما هي وصفتها لي، انا هي تهدر وانا نكتب، وراح نديرها ان شاء الله. و vraiment يعني انا اللي ما نحبش الدواره، يعني انا ماشي ما نحبش هذا les abats كيما نقولوا، mais كي كانت تطيب امنوني بنه واحدة اخرى، عسل كيما قالت لي عسل. الحاصل شوفوا هكذا ديروا بزوج بصلات ولا على حسب الكمية تاع الدواره. انا ما درتش بزاف، درت الدواره تاع كيما نقولوا تاع الكبش نصها، يعني ماشي كاملة، قسمتها en deux parce que انا مولا بيتي يحبها ببركوكس، كاش نهار نديرها لكم بالبركوكس، malgré que درتها لكم وبركوكس sauce blanche كيف كيف. المهم راني نقي في هذاك المعدنوس، هو نقي الله الله راك تشوفوا ومشعشع، دوكا طاح البرد وكلش تشعشع، طاحت عليهم ديك الشتي والله يبارك. شوفوا نقسموه، نحو دوك الخيوط الزايدين ولا plutôt دوك les tiges زايدين، ونقطعوه كاع صغير صغير ونخلوه بجيه. ما بيد هذيك دواره راهي في الكوكوطه، هاي ليكم. شوفوا انا خليتها حتى شربت ماها واحد النص ساعة ولا اكثر، vraiment شربت قريب لصقت لي، يعني التيت. درت الفطور اللي من هيك راك تشوفوا، من هيك فطور تاع وليداتي، راك تعرفوا les jeunes تاع دوك ما ياكلوش الدواره. donc درت كي شربت درت شوية سمن ودرت شوية زيت، على بالكم les abats يحبوا شوية ليدام، نعميه فيها شوية سمن وشوية زيت، وانتوما لكم الاختيار ديروا زيت وحده كيما حبيتو. ارميت هذاك البصل. ونخليها يعني تتقلى مرة أخرى هكذا في نقولوا تشرب الماء تاع البصل. الدوارة شتو طيبتها شغل 50%. درت الملح، راني ندير في القرفة، سمعوا مليح، فيها الملح فيها القرفة وفيها فلفل الكحل. أنا الأخت ما أم ياسين هكذا واسمها أم ياسين، هي اللي قالت لي ديري هكا. voilà donc هذه هي. ديروها وخلو كلش يتقلى، خلو ذاك البصل يذبال وخلو يطلق كامل الماء تاعو. انا ما غلقتهاش هنا، خليتها تتجمر كيما نقولوا تتحمس. من هيك انا درت فطور لوليداتي، درت زوج مرصوات تاع الدجاج وما يحبوا الصدر، درت ملح فلفل كحل، الكركم راك تشوفوها صفرة، درت الجلبانه، درت البصل، درت توم غبرة، وراني نقلي. voilà donc كي شغل نتوما تقولوا كباب بالجلبانه ماشي بالحميصه. وهنايا شديت واحد 3 حبات بطاطا، راني راكم تشوفوا نقطعها هكذايا en dés. voilà نقيتها وغسلتها الله الله، وراكم تشوفوا نقطعها en dés شوية كبار، رايحة نقليها لهم باه نزيدها في هذاك الجواز. هاوليكم كي تقلات vraiment ذاك البصل طاح، يعني نتوما والكميه. انا درت قيس 3 اشخاص هكذاك ولا 4. voilà حنزيد الحميصه bien sûr طايبه شوية، انايا نشمخها ومن بعد نطيبها واحد 10 دقائق، نخليها تبرد ونكونجليها. هنا رايحة نمرق سما تزيد تكمل الطيب لي هذيك الدواره، راهي طايبه هنايا قولوا 50% كيما قلت. ومع التحماس خلوها بعقلها. اني غلقت الكوكوطه وخليتها، وليت لذاك الجواز راكم تشوفوا راني نمرق فيه. voilà حكم مليح ذاك البصل مليح كي تخلوه يتكراميليزا باش تولي بنينه الماكلة. نروح لكم للطابق الثالث، والطابق الثالث هذه شطيطحه تاع كابويا ولا بركرك كيما نقولوا لها، ولا la citrouille. donc عندي الدرسه، دوك عندي الثوم نقولوا 3 سنينات على حساب الكمية. انا كان عندي برج نتاع الكابويا شتو نقيتو وقطعتو هكا en dés في المهراز ولا le mortier، درت فيه الفلفل حار انا نرحيه، هذاك الفلفل قناوه نميكسيه ونخبيه في البلاره ونديرو هكا. درت العكري ورايحه ندرس درسه عادية، ملح عكري فلفل حار وثوم. شوفوا هنا كي جيت نوريها لكم باش نشوفها الا vraiment دخلها طياب، نزيد نخليها تتجمر بعقلها. هنايا طيبت هذيك البطاطا en dés قليتها ورايحه نزيدها في هذاك مع ذاك الدجاج. انا ما نديرلوش كيما نقولوا ما نعقدوش، mais اللي حبت تعقدو كي الكباب تعقدو. قلت لكم les gens تاع دوك ما يحبوا بيض ما يحبوا معدنوس، انا حنديره لهم نخليها تتجمر شوية ونطفي وياكلوه بسلامتهم، parce que قلت لكم الدواره ما يحبوهاش، وراهم مع الاختبارات. الله ينجح وليداتنا كامل كامل. شوفوا الطبق هذاك تاع ديك واسمها الكابويا ساهل ماهل. درت الزيت الزيتون، يعني من المستحسن هذا المواكل اللي يحبوا زيت زيتون. رميت ديك الدرسه لداخل، خليتها تغلي شوية بالاكو تنحرق لكم الثوم واعر، تمتم شلوا المهراز ورموا المويها لداخل وخلوه تغلي. هاي ليكم ها نخلوها تغلي ومن بعد نرمي ذيك القرعة لداخل. انا شت عجوزتي الله يذكرها على خير تخلط قرعه وبطاطا، انا يما كانت الله يرحمها دير غير القرعة هكذا وحدها، نخلوها هكذا هي تذبال ما فيهاش الروح، déjà la contenance تاع الماء فيها plus de 50%. شوفوا هنا بالخف بدات تنطلق وبدات تطيب كي الزبدة، يعني ما شاء الله. وهذه bonne qualité هاد la citrouille، كاين اللي حلوة كاين اللي صامطه كاين اللي تمد بالصفوريه، نتوما وزهركم كي تحلوها. voilà يعني كي تشرو شرو ديك التشينيه الشابة. وليت لهذيك الدواره الله الله ذيك وذوك الروايح، يعني ما نقول لكمش. vraiment هاي ليكم تجمرت كيما يحب الخاطر وطابت والحميصه طايبه وذقت لها الملح. ارميت هنايا ذاك البوكي الكبير نتاع معدنوس، يعني ما درتوش كامل خليت شوية نستحقه، ودرت الاخر ونخلط كلش ونخليه يذبال شوية ذاك المعدنوس، شغل يعمل كل يذبال برك، يدخلوا شوية طياب ويتخلط مع النكهة تاع الدواره والحميصه والبصل واحد دقيقة هكذاك ولطفي عليها. وتاكلوهم بالصحة ولهنا. يعني اليوم دخلت en force 3 recettes، ان شاء الله تسيو وحده فيهم. mais بصح انايا كنت حابة نوري لكم هذه، وهي insisté ات قالت لي الله يسجيك وريها، وقالت لي ان شاء الله تنجحي فيها يا ام ياسين. هاي ليك la recette هاني درتها، و j'espère درتها كيما قلتي لي وكيما نتيا تعرفيها، يعني درتها كيما نتاعك ان شاء الله. والبنه ما نقول لكمش ما شاء الله، شوفوا اتجمرت كيما يحب الخاطر. voilà هاي ليكم البكبوكه نتاع الاخت من تيسمسلت apparemment. والاخرى شوفوا خليتها تغلي، بدات تذبال، يعني حركوهاش بزاف باش ما تتكسرش parce que هي كي الزبدة. voilà خلوها تتجمر، ذوقوا الملح ذوقوا كلش وطفيو لها وبالصحه ولهنا. شوفوا كي راني نشوف الا دخلها vraiment حصل، هذه ما فيهاش الروح، وقيله même pas 20 دقيقة وجدت le plat même pas. voilà parce que اللي معايا في الخدمة ما نكذبش عليكم كاين اللي ما ياكلوش الدواره، donc درت لهم بخاطرهم، وانا وحده ما ناكلهاش، يعني سامحوني نطيبها mais ما ناكلهاش. voilà كنت حابة نذوقها mais غالب ما قدرتش، les abats لا غالب، كاين اللي يستبنوا. voilà donc بصحتكم الا درتوها، ونخليكم تسمعوا راي البنات في الفيديو هذه. voilà كي ديتها الخدمة، يعني اليوم كانت عندنا شوية خدمة، نخليكم ثاني يعني تسمعوا لهم واش مدوا رايهم في المأكولات اللي درتهم. هنا ثاني تهام ليكم plutôt يعني راني نسقي لكم فيها هذيك القرعة ولا هذيك بالركرك كما كانت تقولها يما الله يرحمها، ولا la citrouille هكذا بالدرسه، الله الله حارة هذه توالمها غير الكسرة. voilà نخليكم ويمدوا لي رايهم البنات، ونقول لكم تبقاو على خير الى وصفات ما خير. بنينه بزاف، بنينه عجبتكم؟ الصحة يعطيك الصحة الله بنينه. زيدي زيدي وطابت bien ياك؟ الحمد لله. وانتي شريفه؟ parce que حنايا هنا في l'atelier كاين اللي يحب الدواره كاين اللي ما يحبهاش، انا وحده ما ناكلهاش. صافي درنا هذا الكابويه كيما حنا نقولوا لها كابويه ولا بالركرك، هي حنا جهتنا يقولوا لها بالركرك parce que تبرك. Voilà كل واحد كيف يسموها. ما شاء الله هي la citrouille جات بنينه حارة بالدرسه ما شاء الله. الله يبارك. هيا بصحتكم. الصحة صحة.